وهذا الدراري نور الدين الشينوي صحته تدهورت، الحالة الاخيرة الصحة ديالو تدهورت. كنا كنشوفوه كيتلاه فيديو في بركاسه كيهز بوطات 5 فوق كتافو. كنقول لكم احتفظوا على صحتكم، خصوصا ملي تفوتوا 30. هو دابا عنده 38 مسكين، شوفوا صحته كي ولات، شوفوا مسكين كيتدهور، شوفوا الحالة ديالو، شوفوا مسكين الملامح ديال الوجه ديالو بحال بوتين، ما تعرفوش باغي يدير. شو الدراري، كلنا نور الدين الشينوي ميكا كحلة راه تفشت، ودابا مسكين راه مريض. يمكن انا كنقول عنده الكلاوي او التعفن في القلب، حيت هذوك الفيديوهات اللي كان كيدير مشى دار ال volume 100%، بدا يتلاح في بركاسه في واد خانز، بدا ياكل شوكولاتة قديمة، بدا يتلاح بحال الميكا كحلة من قنت لقنت. والله يشافي نور الدين الشينوي، ولا كاين شي مساعدة معاك خوك الياس اخويا نور الدين، وانت راك واحد الانسان طيب. علاش؟ حيت انت بداكشي اللي كيعطيك الله كتسخر منه على الفقراء، وحنا راه منظمة، حنا راه حركة، راه عارفين كلشي ومتبعين كلشي. الله ييسر لك والله يشافيك اخويا نور الدين. الحالة ديالك تدهورات فؤاد مؤخرا. شو مسكين كي ولا، شو مسكين، شو يا دنيا تيتانيك وغرق. شو نور الدين الشينوي اللي كان كيهز بوطه عامرة بحال اللي هازه خاوية. شو مسكين صحته كي ولات وكيفاش قاميجه تدهورت. قاميجه راه ماشي ديالو، راه عطاها بلال الفريحات، قال لي خليها عندك cadeau، قال لي راه صغيرة عليا، لا قال لي يديها، هي بقات تلبسها تضعاف مسكين ماضي. هو تيقول توكال، انا كنقول لا، كنقول داك المزبلات اللي كان كيتلاح فيهم وكيقوي الثقل ولا graisse وكيمشي النجاره ويمشي هنا ويمشي هنا، تجمع عليه واحد fraîche de nuit وواحد la crème، وهي اللي مرضاتو هذا المرض الخايب مسكين. الله يشافيه ولا مات الله يرحمه مسكين. انا كنظن باقي لي شي 15 يوم وغيموت. هذا هو التنبؤ ديالي اللي كنت نبأ نور الدين الشينوي. ما بغيناش ليه الموت، والموت راه غنعاس، الموت رحمه، ولكن بقى لك اخويا نور الدين الشينوي بهذا الوجه اللي شفت دابا وبهاد الملامح 15 يوم لا فتي 20 يوم وغتموت، وندعيو لك ان شاء الله تموت بالجمعة. صافي هادشي اللي نقدروا نقول.